مناسب للشعر الجاف كيكون ناشف بنضيف 4 معالق ديال العسل على حسب طول الشعر اولا 2 معالق ديال العسل الابيض مع 2 معالق ديال زيت الكوكو و2 معالق ديال زيت الزيتون وطريف ديال لافوكا وطريف ديال البنان. هادشي كله كنمعكو مزيان الفرشيطه وثم كنديرو على الشعر ديالنا فهو مهم بزاف للشعر الجاف نديروه مره في الاسبوع. بالنسبه لصاحبات الشعر الدهني فغادي ياخذوا واحد القناع اللي هو بسيط جدا في المكونات ديالو ولكن مجرب وعنده الفعاليه ديالو لانه كيحد من الافرازات الدهنيه خاصه الا داومنا عليه. غادي ناخذوا معلقه كبيره ديال الصبار ديال يعني الدرجه العصاره ديالها لزجه وغادي نضيفوا ليها تقريبا معلقه كبيره حتى 2 كبار ديال العصير ديال الحامض. فهادو هما المكونات كنخلطوهم مزيان يعني العصاره ديال الصبار ديال الدرجه اللي كتكون لزجه بحال الماء كنخلطوها مع عصير ديال الحامض ثم كيتخلطوا كنخلطوهم مع الشامبوان ونضيفوا لهم القليل من الماء حتى كيرغيو ثم كنديروهم على الشعر ديالنا ونبقاو دائما ملي نبغيو نستحموا واللي عندنا الشعر دهني نحاولوا نديروا هذا الخليط مع الشامبوان وفي اخر الشليله كيف ما قلنا نضيفوا قطرات من عصير الحامض مره اخرى اولا الخل ديال التفاح اولا اليازير اولا حفنه صغيره ديال الزعتر. فهادو مكونات كيشدوا من الافرازات الدهنيه. بالنسبه لتغذيه الشعر لانه كنتكلموا دائما على جميع انواع الشعر كيفاش نعتنيو به فنمشيو لتغذيه الشعر ممكن على انه ناخذوا شورت ديال نص حامضه محكوكه نضيفوا لها كاس ديال الياغورت طبيعي وصفار بيضه ودائما كنضاعفوا الكميه ديال هذه المكونات على حسب الطول ديال الشعر وكنقسموها على حسب القصر ديال الشعر. فهادو هما المكونات باش نغذيو الشعر ديالنا. يكون واحد الماسك عندنا اسبوعي لتغذيه الشعر بمواد بسيطه جدا في متناول جميع السيدات. غادي ناخذوا صفار بيضه كيتخلط مزيان مع واحد ياغورت طبيعي مسكوك كنخلطوهم وكنضيفوا القشور ديال الحامض ثم كنديروا هاد الوصفه ولا هاد القناع على الشعر ديالنا كنضونفو يعني وحنا كنديروا هاد القناع وحنا كنديروا ماساج خفيف في الاطراف الاصابع ديالنا باش هاد الخليط وهاد القناع يدخل داخل الفروه ديال الراس ونخليوه ساعه فما فوق ما عنده حتى شي مشكل ثم كنغسلوه بالطريقه العاديه. من الافضل على هاد القناع لانه ما نغطيوش الشعر ديالنا نخليوه مباشره يعني من الاول ينشف بطريقه عاديه. بالنسبه للعنايه بالشعر يعني بجميع انواع الشعر الا بغينا نحصلوا على الرطوبه والملمس اللي كتفضلوا جميع السيدات والفتيات فغادي ناخذوا نديروا واحد حمام زيت اولا ممكن ناخذوا غير المايونيز يعني نحاولوا على انه نشطوا به الشعر ديالنا كله ونديروا واحد المساج خفيف لاطراف الاصابع ديالنا بهذا المايونيز ونخليوه تقريبا واحد ثلث ساعه حتى نص ساعه ممكن نخليوه ساعه. من بعد فممكن على انه نشلو الشعر ديالنا بطريقه عاديه ونعاودوا نديروا واحد القناع اخر اللي فيه تفاح مع القشور ديال البنانه. هذه المره غادي ناخذوا القشور ديال البنان كنكرموهم مزيان في الشمس ثم كيطحنوا هذوك القشور ديال البنان ونخليوهم فوق ما نحتاجوهم للعنايه بالشعر ديالنا. كنحتفظوا بهم القشور ديال البنان مطحونين كيف ما قلنا بعد ما كرمناهم في الشمس كناخذوا تفاحه كنقشروها وكنسلقوها في الماء ثم كنطحنوها وهذاك التفاح اللي طحنا بعد ما سلقناه كنخلطوه مع كميه من القشور ديال البنان ثم كنوضعوا هذا القناع على الشعر ديالنا. ممكن نضيفوا اي زيت من الزيوت بحال زيت الكوكو او زيت الخروع او زيت الزيتون او زيت الزنجلان الا كنا كنعانيو من الشعر ناشف بزاف ثم كنخليو هذا القناع الطبيعي على الشعر ديالنا. كنحاولوا نداوموا على هاد جوج الاقنعه لانه كيعطيو رطوبه والنعومه في الشعر ديالنا كيف ما قلنا. مثلا ممكن على انه نديرو مره في الاسبوع نديرو قناع ديال المايونيز ونخليوه ساعه حتى لساعتين ومن بعد يوم ولا 3 ايام نستعنوا بالقناع الثاني اللي قلنا فيه القشور ديال البنان اللي كنكرموهم مزيان وكنطحنوهم وكنضيفوهم مع طرف ديال التفاح اولا تفاحه كامله اللي كنكونوا سلقناها وكنمعكوها مزيان وهذاك التفاحه كنخلطوها يعني ملي كتمعك مزيان لانه في السلقات كتكون سهله باش اننا نتحكموا فيها كنخلطوها مع القشور ديال البنان وقلنا نضيفوا يعني اي نوع من الزيوت التجميليه حسب الجفاف ديال الشعر. بالنسبه لان كيف ما قلنا الشعر الجاف اللي تيكون ناشف في الغالب كتظهر عليه القشره فالا بغينا نخلصوا القشره يكفي على انه نداوموا على هذه الوصفه الطبيعيه. غادي ناخذوا كاس صغير ديال المسخون مع كاس صغير ديال خل التفاح وواحد غرفه صغيره ديال النعناع. بالنسبه للطريقه باش نزولوا القشره من الشعر غادي نغليو الماء هذاك المسخون تقريبا كاس غادي نغليوه في كاسرونه على عافيه الملا مع خل ديال التفاح مع كاس صغير ديال خل التفاح وديك ربه صغيره ديال النعناع. كنخليو كلشي يعني حتى يعني تقريبا واحد 5 ديال الدقائق حتى 10 ديال الدقائق ومن بعد كنصفيو هذاك الخليط وكنبقاو نعصر هذيك العصاره ديال النعناع باش كتنزل مع خل التفاح ومع داك الماء ثم هذاك الماء نديروه في واحد القرعه ونبقاو باستمرار يعني على طول النهار ناخذوا قطعه ديال القطن ونحاولوا على انه
نمسحوا الفروه ديال الراس بهذا القناع. وهذا القناع مناسب حتى للرجال اللي ما كيبغيوش يعني وصفات اللي كتكون فيها الرائحه اولا كتكون قويه اولا فيها ديال المكونات. فهذه وصفه بسيطه جدا. غناخذوا غير على 200 ملل في كاس الماء، كنديروا كاس ديال الماء ونخليوه حتى كيسخن مزيان، وكنضيفوا ليه كاس صغير ديال الخل ديال التفاح وربطه ديال النعناع. كنخلطوا هادشي مزيان وكنخليوه حتى كيسخن مزيان وهذاك الماء كيغلي. ثم نخليوه يطلق مزيان ملي كنرفعوا عليه العافيه، نخليوه واحد 15 دقائق حتى يعني كيدفى مزيان هذاك الخليط وكيطلق. ومن بعد كنبداو نعصروا هذيك العصاره ديال النعناع باش كتدخل لداخل ديال الماء وديال الخل ديال التفاح. ومن بعد كناخذوا قرعه ديال الزيت كنحتفظوا بهم وكنديروا قطعه ديال القطن. وكنحاولوا دائما على انه نمسحوا الفروه ديال الراس بهذا الوصفه الطبيعيه لانه كتحد من القشره في الشعر. في الغالب بصاحبات اللي عندهم يعني الشعر اللي كيكون جاف ناشف، في الغالب كتكون الفروه ديال الراس كتكون ناقصه من السوائل، وبالتالي كتكون عندهم شكه في الفروه ديال الراس. فممكن على انه طريقه سهله ياخذوا غير جوج معالق كبار ديال ورقات ديال الزعتر مع كاس كبير ديال الماء. كنخليو كلشي يعني كناخذوا كاس كبير ديال الماء يكون سخون يعني غليان، وكنديروا فيه هاد جوج معالق كبار ديال ورقات ديال الزعتر. كنخليهم حتى كيترقدوا مزيان وكيطلقوا. ومن بعد كنبداو نعصروا هذاك يعني العصاره ديال الزعتر في هذاك الماء، وهذاك الماء هو اللي كنبقاو نمسحوا به الشعر ديالنا. فهو كيحد من الحكه في يعني في الشعر ديالنا. فهذه بعض الاقنعه والوصفات الطبيعيه المهمه لجميع انواع الشعر اللي اكيد الى داومنا عليها غادي نحصلوا على النتيجه المطلوبه. ومع هذا الوصفات والاقنعه الطبيعيه مهم بزاف على انه واخا نكونوا في الجو ديال البرد او لا حتى في الصيف ما نغسلوش الشعر ديالنا بالماء سخون بزاف، لانه كاين اللي كيغسل الشعر ديالو والفروه ديال الراس بالماء طايب بزاف، وهذا خطا لانه يعني الشعر كتفقد الليونه وكيفقد البريق ديالو. يعني كنكونوا كنضروا بالشعر وبالفروه ديال الراس وهو اللي كيعطينا الجفاف ديال الشعر. هذا من جهه ممكن حتى يتسمى الحكه في الشعر. هذا من جهه دائما داوموا على حمام زيوت مره في الاسبوع حتى المره كل 15 يوم، ودائما كنختاروا زيوت تجميليه اللي هم مهمه بزاف اللي كتعطي يعني الرطوبه للشعر وفي نفس الوقت كتعطي يعني فوائد كثيره بحال ما نعطى سقف الشعر. نختاروا اما زيت الصبار او لا زيت لافوكا او لا زيت خروع او لا زيت الزيتون ولا زيت الدجلان او لا زيت الجرجير. هادو كلهم زيوت طبيعيه تجميليه مهمه للشعر. دائما يعني يوميا نمشطوا الشعر ديالنا، ما نخليوش يعني حتى نمشطوه مره في الاسبوع او لا حتى يتخبل مزيان عاد نبداو نمشطوه. هذا خطا لانه مشات الشعر حتى هو كينشط الدوره الدمويه، لانه ملي كنحلوا الشعر ديالنا كنبداو نمشطوه فكنكونوا كنشطوا الدوره الدمويه. وملي يساليو نحاولوا نديروا واحد المساج خفيف بالاطراف الاصابع ديالنا. هذا يكون عندنا بشكل يومي، خاصه السيدات المحتجبات يحاولوا على انهم مباشره ما يدخلوا من الدار بعد ما يقوموا بالاشغال يعني العاديه الضروريه، يحاولوا على انهم ياخذوا واحد المشط. ودائما اختاروا المشط للاسنان ديالو واسعه ماشي البروصه العاديه، لان البروصه العاديه فهي تساعد على تساقط الشعر بكميه كثيره وهذا الشيء كيخوفنا. فدائما ناخذوا المشط للاسنان ديالو واسعه راه متوفر، وهذا يعني كيحد من تساقط الشعر. ونبداو نشطوا الشعر ديالنا بشكل يومي كيف ما قلنا، ونديروا واحد المساج خفيف بالاطراف الاصابع ديالنا لانه مهم بزاف. ودائما